عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، اليوم بغيت نحضر بقلاوه وبغيت نشاركها معكم. بغيت نحضرها بالطريقه ديالي، كما اي واحد تيدير واحد الحاجه بالطريقه ديالو. المهم كما كتشوفوا هنايا، عندي هنايا كاوكاو مهرمش ماشي مطحون مزيان، ولكن فيه باقي فيه دوك الحبيبات كما كتشوفوا. عندي هنايا العجين المورق، عندي راه شريتها جاهزه، ما صايبتهاش كما كتشوفوا. باستا سفوليه عجين المورق هي باش غنصايب البقلاوه ديالي. صافي. وهنايا البنات راني دهنت المول، راني وجدته. غتقولوا غير هادشي اللي كاين. المهم هذه المقادير الاولى. المقادير الثانيه غندوز معكم من بعد ونوري لكم كيفاش غندير هاد البقلاوه، وشنو هو المكون اللي غنزيد على هاد البقلاوه باش تجي زوينه ولذيذه، اللي متغيره على باقي البقلاوه اللي معتاده زعما. المهم البنات نتلاقى معكم من بعد باش نشوفوا المكون اللي غنزيدوا على كاوكاو ان شاء الله باش نقادوا البقلاوه ديالنا. نتلاقاو مع البنات، غندوزوا المكون باش غنقادوا هاد البقلاوه. المهم البنات، انا البقلاوه ما غنديرهاش بالقرفه والزبده وما زهر، غنغيروا شويه من المذاق ان شاء الله. غندير ليها، غنخلطها بنيسلي، ونيسلي ما غنشريش، ولكن غنديروا انا بيدي ان شاء الله، وغنشاركوا معكم. وخديجه انا درته في القناه، ما فيها بس نعاود معكم الطريقه ديال نيسلي ان شاء الله يا ربي. المهم غناخذ واحد الاناء كما كتشوفوا. عندي هنايا 2 كيسان ديال السنيده. انا عندي غندير نص مقادير، يعني 2 كيسان ديال السنيده بنص اطرو ديال الحليب. الا بغيتو ديروا تكثروا نيسلي، غديروا اطرو ديال الحليب ب4 الكيسان ديال السنيده. غنزيد واحد الفانيلا، انا غندير 2 هيك في المقادير ديال الاطرو ديال الحليب كاينين 2 فانيات. انا كتعجبني فاني، غنزيد وحده ها هي كما كتشوفوا 2. وغنزيد خماره حمراء، غندير معلقه كبيره ديال الخميره الحمراء. كما كتشوفوا غنعبر بالمعلقه الكبيره ها هي. بقى واحد شويه البنات من هاد الخماره ديال فئه 15 غرام، بقات شويه. هاي درت انا خماره معلقه كبيره. المهم البنات غنديرها ندوزها هنا باش ما يبقاش لي دوك الحبيبات كما كتشوفوا. ايوا صافي. دابا غنخلط كل شيء باش ينسجم ليا سميتها السنيده مع الخماره باش ما يبقاش هذوك الحبيبات. وغنضيف الحليب عندي اطرو، يعني غندير نص ديال، واخا ما عبرتش ولكن غندير عيني ميزاني. نتوما انا عطيتكم العبار هو هذاك، نتوما غتعبروا نص اطرو. عندي كاس ديال العبار ولكن ما عرفتش فين تالف ليا. المهم غندير نص ديال هذا ديال الكرتونه. بسم الله. هانتوما البنات النص اللي درت. صافي البنات، انا غنوضعها هذا فوق النار ان شاء الله يطيب، وغنتلاقى معكم ان شاء الله ملي غيطيب نيسلي. غنتلاقى معكم باش نكملوا ان شاء الله المراحل. المهم البنات كما كتشوفوا انا غنبدا ان شاء الله. دابا راه طاب هذاك النيسلي اللي قلت لكم كما كتشوفوا اللون ديالو. راه ما خليتوش البنات يبرد لاني شويه زربانه. المهم هو ملي غيبرد راه غيعقد. المهم البنات راه تعطيك كميه، هذا راه نقصتها من الكميه اللي بقات ليا. راه ديروه في القرعه تكون محكمه ديال الزاج، وديروه في الثلاجه باش ما بغات تستعملوه. واللي بغاه اكثر من هكا اللون تيزيد يطيبو تيولي كراميليزي وكيستعملوه في الحلويات. المهم ها كما كتشوفوا كيف جا. دابا غنخلط به الكاوكاو هذا ديالي، غنخلط القياس
حتى تجمع ليا الخليط. وبغيت نبعد شويه من الزبده البنات، حيت عارفين الزبده انا ما كنديرهاش بزاف في الطياب ديالي، كنخاف منها بزاف. قلت نيسلي شي حاجه فيها المذاق وزوينه. المهم البنات ما غير الكميه راهي هذا ودارت ليا وكفات ليا الخليط. نتوما عينكم ميزانكم البنات، بلا ما نحتاج نقول لكم راكم عارفين. صافي البنات انا هذا صافي العقده ها هي ولات ليا واجده. انا غنمشي دابا نغسل يديا ونحضروا العجين. يلا نتلاقاو من بعد البنات. انا غنوجد العجين ديالي. عرفتي البنات دابا انا دابا يا كاوكاو مع هاد نيسلي ما جاش حلو بزاف، وجا في المذاق بعدا جا غزال البنات. والله الا على حساب زعما جربوا على حسابي، كيجي مذاق مختلف وزوين كما كتشوفوا. نحاول نبسطها شويه البنات، حيت كما تعرفوا العجين المورقه كتنفخ شويه في الفران. انا غنحاول نبسطها شويه بالدلاك. اش غنديرها في المول كما كتشوفوا، غنديرها على شكل المربع على حساب المول اللي عندي باش ما تجيش العجينه غليظه. شويه كتلصق، ولكن حاولوا معاها بشويه البنات. صافي دابا نجيب المول نديرها في المول باش تاخذ الحجم ديال المول. كتشوف غنبسطها بشويه. غندير نبسط بها بشويه. حقيقه المول صغير، كان هي ندير مول كبير، عندي شي مول كبير اخر. المهم غنحاول نبسط. هادو غنقطع هاد الجوانب غنقطعهم بالموس. جبت من هنايا خاويه. صافي غنجيب الموس وغنقطع. مع شويه ديال البنات. دابا راه هاد العجين ماشي بحال ديال الدار كتكون واقفه، هادي لا، هادي رطبه. المهم انا البنات وريت لكم الفكره، لان كاين اللي تيعكس باش يدير بقلاوه خاصو يعجنها وهذه. المهم انا مشيت نتقدى ولقيت مورق العجين المورقه، قلت علاش نجيبهم ندير منها بقلاوه. ايوا صافي هنايا قديتها من هنايا كتشوفوا قديتها. صافي غنجيب هذا الكاوكاو وغنبسطو. بسطو بشويه. نوزعو على الجوانب كلهم، وبلاصه اللي كانت هكايا طالعه نبسطو باش يجي كلشي متساوي. دابا نوري لكم البنات كاوكاو اللي استعملت، ما مالحش ولديت مقرمل بلا ما يحتاج الواحد يقليه. دابا نوري لكم البنات الطرشيه. صافي انا دابا بسطتها وصافي. انا ارجع معكم البنات، انا غادي نرجع معكم. ها ما كنتش كنسحب انا الكاميرا مركزه على ها سميتو الساعه ما مركزاش.
انا دابا البنات بسطت اي حاجه كما كتشوفوا. سمحوا لي البنات ما شفتش الكاميرا بان ما مركزاش على هذا على المول. المهم كما كتشوفوا البنات انا بسطتها صافي، وغادي نرجع لكم ان شاء الله نغسل يديا باش ندير العجينه من الفوق ثاني. يلا نتلاقاو من بعد البنات. صافي البنات انا جبت الورقه اخرى ان شاء الله حتى هي غنربعها شويه. نربعها كتشوفوا ولات مربعه كما كتشوفوا. سبحان الله هاد الورقه ماشي بحال الورقه الاخرى، هذه واقفه الاخرى اشطبه. سبحان الله. ضربه شويه باش ما تجينيش الطبقه الفوقانيه غليظه شويه. واخا البنات تبقى لكم العجين استعملوها هكايا في شي حاجه اخرى، ديروها في الفريغو وديروا شي حاجه اخرى وعقبوها وخرجوها حتى ترخف، وضربوها بالدلاك ثاني وجدوا بها اللي بغيتو، يعني ما غضيعش. صافي غنفرشها ان شاء الله. بسم الله. صافي غنحيد ثاني هاد البقايا اللي كاينين في الجناب. صافي نحاولوا هكايا نضربوه هنا في الجناب باش تلصق لينا العجينه. هكا هي بشويه حتى تثبت. حاولوا البنات ثبتوها هكا، حيت دابا من هاد العجين المرقه اللي غتدخل ان شاء الله الفران كتنفخ غتولي بحال مهزوزه على الطبقه الثانيه ديال الكاوكاو. صافي غنوسطوها بحال هكا البنات، نحاولوا نضربوها مزيان هكا. ايوا صافي دابا غنبدا نقطع فيها ان شاء الله. هاكا البنات. دابا غنمشيو للجهه الاخرى ثاني، قطعه ثاني بحال هكا. هادي غتبقى صغيره. صافي دابا البنات غنزوقوها ان شاء الله باللوز. نديروها كل مربع غنحطو فيه اللوز كما كتشوف على هذا الشكل. ايوا صافي البنات انا غنمشي دابا على هذا الشكل. نتلاقاو ان شاء الله كما كتشوفوا، نتلاقاو ان شاء الله ندخل الفران، نتلاقاو ان شاء الله من بعد ملي غطينا. البنات كما كتشوفوا انايا كما كتشوفوا هي طابت البقلاوه جات غزاله كما كتشوفوا اللون وكلشي. دابا انا غندير عليها العسل، سخنته شويه كما كتشوفوا ولا سائل. دابا غنكبوا عليها ان شاء الله يا ربي كما كتشوفوا بحال هكا باش تشرب العسل ديالها. المهم نتوما يا البنات قد ما كيتخرجوا من الفران كتكبوا عليها العسل باش تشربوا مزيان. انا جاتني واحد المكالمه شدتني ما درتش، خليتها شويه بردات داكشي علاش ما درتهاش في الاول، ما درتلاش العسل في الاول. حتى دابا ماشي مشكل، دابا انا ندير العسل باش تشرب. غنزيدها شويه لان جاني هذا قليل. هو عندي هنايا في القرعه غندير هذا هكا في القرعه. هذا راه صايبته بيدي البنات، ما كيعجبنيش تاع الشرايه. صافي نخليها تشرب العسل ديالها مزيان. ايوا صافي البنات غنخليها تشرب ونتلاقى معكم من بعد باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. بغيت غير نوريكم البنات هنايا، سمحوا لي نمسح العسل
بغيت نوري لكم نيسلي كما كتشوفوا. انا ها هي القياس راه درتو. دابا هذا القياس اللي بقى ليا دابا راه غنديرو في الثلاجه. فين بغيتو غنستعملو. بغيت ندير الكراميليزيه راه غنديرو فوق العافيه باش يولي ليا قهوي بحال شكل كراميل. ما بغيتش راه غنستعملو هكا في الحلويات كما كتشوفوا تيبقى مزيان. يلا البنات دابا غنتلاقى معكم بعد شويه ملي تشرب ليا البقلاوه ديال العسل، وغنتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله.